شيء ولها عرش عظيم. وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل فهم لا يهتدون. ألا يسجدوا لله الذي يخرج الخبأ في السماء. مساء النور حبيبات قلبي، وش راكم؟ ان شاء الله كامل تكونوا ملاح. مرحبا بكم في قناتي وقناتكم سنا مام dans une nouvelle vidéo. توحشتكم، توحشت نشارك معكم هكا les vidéos. اليوم البنات جيت لكم directement بديت لكم la routine ديالي. حاولت انه ندير المونتاج على البكري، mais الله غالب ما قدرتش والله يا البنات، ما راني نقعد للصراحه والامانة. البنات فقط نتمنى منكم انكم تدعموني في القناة ديالي، تخلوا لي j'aime و commentaire صغيرة فضلا وليس امرا. الحاجة الاولى يا البنات اللي بديتها بك la routine هذه يا البنات، الامانة la routine تاع البارح، شوية من البارح وشوية من اليوم. راح نشارككم في الاخر الفيديو مشتريات هكا تاع المشتريات شهرية، مشتريات ravitaillement تاع شهر كامل. راح نشارككم معكم، تبعوا la vidéo من الاول للاخر. راح نعطيكم des idées بزاف شابين. الكرتون تاع رمضان واش لازم نخبو فيها. صراحة انا ما كنتش مضاريه نديرها، ولكن لقيت روحي انه في رمضان وليت نصرف بزاف وكذا. alors نحاول على قدر المستطاع انه ندير هذه الكرتونه تاع رمضان، لعل وعسى انه تنفعني شوية. بديت لكم ب la routine تاع البارح يا البنات. حاولت انه على قدر المستطاع انه ندير المونتاج. دخلت شوية retard، mais هكا قلت معليش ندير المونتاج وندير la voix off ونحط لكم la vidéo ديالي. على بالي بلي روتين تاع سلك برك وخلاص، عذروني ما vraiment ما كنتش درت له vraiment montage كبير ولا، mais معليش نشارك معكم الروتينات ديالي كيما كانوا، ما نزيد فيهم ما نقص فيهم. البارح يا البنات هنايا كنت مع الصبيحه، راكم تشوفوا فيا زرت لكم فقط la vidéo باش ما يجيكمش طويلة. هنايا كنت مع الفطور ديالي، كنت درت quantité صغيرة هكا تاع دولمه تاع الكرومبيط كما راكم تشوفوا بهذه الطريقة. شوية تاع ال viande hachée، كنت غليت واحد 4 ورقات ولا 5 كبار تاع الكرومبيط، وثاني زدت لهم، فارسيتهم لداخل، غليتهم غير شوية في الماء والملح. هنايا البنات كنت درت شوية تاع 4 ورقات ولا 5، ما درتش quantité كبيرة، كان الزوج ديالي مشغول ما فطرش في الدار. على هذيك، شوفوا غليتو غير في شوية تاع الماء والملح. وهنا راني نجي ونفارسي به، نفارسي فيه عفوا بال viande hachée اللي كنت درت شوية تاع viande hachée، ولا تحبوا ديروا dinde hachée كيما تحبوا. درت معاه شوية حشيش جواز ولا هكذا، ودرت معاه فلفل كحل، ودرت معاه الثوم والملح bien sûr، و فارسيتو لداخل بهذه الطريقة. وكنت تاني وجدت شوية تاع la sauce tomate هكذا، ما حبيتش نديرو في طنجره وكامل، قلت في المقلاة تاع شوية تاع la sauce tomate وكامل، حاجة خفيفة للفطور معي صراحة مع الوقت وكامل اللي الوقت دوكا ولا يجري، وسنسونا كي تروح للقرايه على 10، هادوك السوايع من 10 ل12 يجوزو تمتم ويجوزو بالخف، قسما نبدا بشغلي نبدا بطيابي et tout، تمتم نلحق الوقت 12 قسما نفطرها وكامل. ساعات تفطر عندي، ساعات تفطر عند عجوزتي، كل مرة وين. voilà هنايا تحضر تاني شوية تاع la sauce tomate. la sauce tomate ندير فيها توم، ندير فيها طوماطيش concentrée، شوية حمار، وتاني حبيبه ولا حبيبه زوج حبيبات تاع طوماطيش، وندير معاهم كي تقلاو لي مليح مليح ندير معاهم واحد ربع كاس تاع الماء هكذا ولا نص كاس تاع الماء. هنا كان عندي شوية تاع حوايج نشرتهم نهار الغسيل تاع الحوايج، صراحة الماء ماشي يجي دايما، وكي يجي نبروفيتي نغسل الحوايج ديالي. هنا كنت نوري لكم لا في هذاك الظلمة تاع الكرومبيت كيف جات بزاف. بزاف بنينه. قطعت لها شوية حشيش جواز من الفوق. هنايا كانت كاينه يعني الكابويه هكذا تاع نهار من قبل، سخنتها هذا ما كان. وهنا حشيه كامل برك جوايه 7 هكذاك. رحنا لعند واحد ال supérette كبيرة راهي جاية في باب الزوار. Voilà البنات، هاد ال supérette هي اللي تقعد يعني حتى ال minuit ولا اللي تقعد مفتوحة، parce que les supérettes كامل الاخرين الكبار les grandes surfaces هكا يغلقوا بكري. Alors رحنا الكاردينال، صراحة المرة الاولى اللي نروح ليها، وشوفوا déjà راني ب GPS. Voilà رحنا ليها وقضينا شوية في ساعة ونص كنت كملت القضيان ديالي. Bien sûr ديت معايا une liste، mais finalement ديت la liste كامل واش يخصني واش نحتاج وهكذاك لقيت روحي يعني شريت عفايس تاع سقاطه et tout. معليش هنايا كنا رحنا خدينا طريق عادي كيما دايما l'autoroute، كيما نكونوا رايحين لل centre commercial تاع باب الزوار، ومن بعد كملنا directement. ما نعرفش مليح هذيك الطريق، ما نكذبش عليكم الى الطريق تاع سوريكال ولا je sais pas، mais درتها يعني في GPS. Voilà هنايا كنا رحنا صورت لكم شوية شوية في الطريق، ودوك نوريها لكم. جاية supérette كبيرة كبيرة فيها large choix، تلقاو فيها les produits تاع الجزائر، يعني تلقاو les produits تاع l'importation. Voilà هنايا كنا لحقنا، هاي كيفاش يعني جاية فيها لداخل parking وين stationnement et tout. هنا نزلنا نصور لكم شوية شوية، كما قلت لكم عندهم large choix، تلقاو كل حاجة تحتاجوها، سواء من ال produits تاع الجزائر المنتجات المحلية ولا l'importation، الاجبان، كل حاجة يعني متوفرة، المايونيز، les ketchup، les sauces كامل، اي حاجة تحوسوا عليها راح تلقاوها هنا. صورت لكم شوية، وهنايا كنا نحطو، عاودنا ولينا للدار وكنا يعني نحطو في القش هكذا في les sachets هادو، كنت نحطهم هكذا، حطيتهم شوية فوق ال potager وشوية في الارض. وجيت لهنايا نشارك معكم المشتريات ديالي. الحاجة الاولى اللي كنت شريتها يا البنات، كنت شريت هاد الجلبانه البنات، وشريت تاني هاد المسمن، صراحة المرة الأولى اللي راح نجربو. شريت تاني هادي العجينة تاع التوريق، malgré يعني مضارية نخدمها mais حبيت نجربها. شريت لوبيا grillée ولا لوبيا حمرا ولا، وشريت تاني شوية تاع les crevettes هادو congelées، نديرهم في congélateur، الوقت اللي نحتاج نجبدهم. شريت هذاك الكاطو تاني تاع ميلكا، وهذاك الكاطو تاع قاعدة بزاف هايل، شوكولا وبالكرموس. شريت هادو رقائق تاع شوفان، حبيت حاجة صحية هكذا ليا. شريت papier essuie-tout تاع الكوزينة، وشريت اعزكم الله تاع les toilettes. الفارينه البنات شريت 5 كيلو تاع ماما. شريت ارز بسمتي، ارز الوسام هذا بزاف هايل. شريت هكذا شوية تاع fromage cheddar وشوية وحده تاع متميز، شريت وحده تاع ال thon. هنا شريت هذه تريده تاع الشرقية. شريت تاني الحميصه هذه الدواقه، شريت كيلو منهم يا البنات. المشتريات نخبي منهم شوية الكرتونه رمضان باذن الله، يكفيني تقريبا مرات المصروف تاع شهر يقعد لي حتى لشهرين. شريت الورق تاع الديول تاني، شريت الصلصه تاع يعني الباربيكيو، شريت الكاكاو، الخميره، la vanille هذه سكر فانيليا. شريت هنايا حلوة الترك، شريت فلفل اسود حب، هذا نحتاجو باش ندير به الزيت هذيك تاع البيتزا اللي ندهن بها. هنا شريت العدس الاحمر كيلو، والعدس هذا الاخضر او الاسود شريت الرطل برك. شريت تاني المقارون هكذاك تقريبا نوعين، كاين عمر بن عمر وكاين هذا الفواحه ولا واش اسمه. هنا تاني شريت la vinaigrette هذه la sauce تاع شلاضه. وشريت هنايا تاني الشامبينيون حاب. هنايا الزبدة شريت نوعين، شريت ماني وشريت هذه ديما للمرة الاولى اللي حنجربها وشكروا لي بزاف فيها. شريت وحده كومونبير تاسيلي، طوماطيش تاع la boîte، شريت عمر، ما لقيتش ازدهار، كاين عمر ولا ازدهار بزاف ملاح، شريت زوج. شريت هاد الكاطو تاني تاع ماكسون هكا القهوة تاع الصباح. كيما يكون عندي والو هكذا. وشريت هادو 29,000، papier aluminium، papier cellophane و papier cuisson. شريت تاني هذاك confiture تاع الفراوله، شريت deux paquets تاع قهوة فاميكو، وشريت السكر، ما شريتش يعني كان déjà عندي كيلو، زدت كيلو واحد اخر، وشريت الملح. وهنايا شريت هاد الباطه تاع العسل الطبيعي، لازم في الدار يكون كاين العسل وزيت الزيتون ما يخطش من الدار. شريت تاني هذيك تاع يعني هذاك الكاشير ولا ال pâté. وشريت هنايا هاد نسيت واش اسم هذه الشوكولا تاع الطلي، بزاف هايلة. وهنا bien sûr تاني شرينا شوية حلاوي للطفله. بالنسبة les achats تاع شريت هذه يعني شيفونه هكذا كبيره، شريتها باش نقطر عليها الماعن. شوف déjà كانت عندي وحده صغيرة ديتها les éléments، وزدت شريت وحده كبيرة باش يعني يتقطروا فيها الماعن. les lavettes شريت زوج كيما راكم تشوفوا. شريت تاني هاد تاع serpillière jetable هادو، شريت وحده. وشريت تاني paquet تاع les chiffons تاع ال potager. وهنايا les sachets تاع congélation Force Express، l'orage هذا تاع الزجاج et tout. شريت تاني هذا واش اسمو هذا، كما راكم تشوفوا هذا منظف الزجاج تاع l'orage، المرة الاولى نستعملو. شريت تاني l'orage هذا تاع الثلاجه، عجبني بزاف، كنت نحوس على astuce mais ما لقيتوش astuce، لقيت هذا تاني تاع multi-surface. شريت تاني هذا مضاد للكلس هايل تاع Force Express. شريت تاني هذا تاع المجاري اعزكم الله نسرحوا بها. وشريت تاني تاع الناموس pour bébé هكذا هاد الاخر. وشريت تاني قرعه تاع فليتوكس كبيره، صراحة مرات يدخل لي هذاك الدبان عزكم الله ونعيفو. وشريت تاني هادو الاعواد تاع البخور هكذا et tout، تاع يمدو odeur شابه في الدار. شريت تاني هذا لايف، هاد البيدونه الصغيرة هكذا تاع l'adoucissant ولا المعطر ولا. وشريت تاني هذا ال pack تاع بروتيليس، فيه شامبوان و je crois فيه une crème ولا سيروم هكذا اللي معاه. وتاني شريت بينغو liquide vaisselle، وشريت le chat هذا les bouchons dorés، بزاف بزاف هايل. وشوفوا البنات كنت دخلت للدار، هادو هما المشتريات ديالي. كنت دخلت للدار جوايا هكذاك تقريبا هكذاك 9 ولا 9:30، رحت directement لل frigidaire ديالي، مسحتو بهذاك ال produit تاع الثلاجة هذاك تاع l'orage. قلت لكم كنت نحوس على astuce ولا ما لقيتش astuce، لقيته يعني في تاع multi-surface. Alors جبت هذا l'orage، والريحه ديالو يا البنات بزاف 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 هايله. مسحت كامل به الفريجيدار مع لي كنت عيانه، قلت l'essentiel نستف الدوزان ديالي في ال frigidaire، malgré يعني فريجيدار ما كانش موسخ بزاف، مرة على مرة ندوز له هكذا، mais قلت معليش نحط هاد المشتريات كما يقولون نحطهم على النقا. جيت جوزت كامل الفريجيدار كما راكم تشوفوا، جبت شيفونه جديدة جبتها خليتها spécialement ال frigidaire، ما نحبش نخلط، ما حبيتش يعني نخلط تاع ال potager مع تاع الفريجيدار هكذا، يعني باش كي نمسح نحط كل حاجة على النقا. Vraiment يا البنات هذيك ال supérette ما شاء الله ما شاء الله، يعني تلقاو فيها كل حاجه، تلقاو فيها large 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 choix. صراحة داري نروح des supérettes واحد اخرين مثلا البركه، les grandes surfaces هادو، mais كيما قلت لكم هاد المرة يعني كنت تعطلت وراح الحال، وجوغ كانت لازم نروح نقضي parce que المصروف تاع الشهر خلاص لي، كاين بزاف حوايج كانوا ناقصيني في الدار. Alors profit يت l'occasion ورحت يعني قضيت شوية شوية. مع القدرة الشرائية شوية للمواطن الجزائري يعني راهي الغلا شوية، ربي ان شاء الله يقدرنا وربي يقدر كل واحد، ربي يقدر تاني الانسان الزوالي والشهر، يعني يحليلو مع هاد الغلا اللي راه، يعني الغلا اللي راه لازم الواحد يعرف كيفاش ينظم روحو وينظم المشتريات ديالو. هذه هي. هنايا كما راكم تشوفوا مسحت كامل هادوك les paniers اللي عندي، واش متوفر عندي في الدار. الخضرة اللي كانت عندي غلفتها كامل papier cellophane وخبيتها في هادوك les paniers كما راكم تشوفوا بهذه الطريقه. هكذا الحالة يعني تتفلكم شوية. Voilà، كيما راكم تشوفوا تاني رديت كل حاجه لبلاصتها، الحاجة اللي يعني اللي تخسر، زبده، فخوماج، هاد الحفايس اللي لازم تحطهم في الفريجيدار رديتهم لبلاصتهم. هنا تاني كنا شرينا البيض وجيت حطيته البيض. البنات حاولوا تحطوه في هاد l'espace اللي كاين الفوق تاع الدجاج وتاع اللحم et tout، باش ما يعني افضل وافضل. هنايا بالنسبة للغدوه من داك عييت في الليل، يعني درت الفريجيدار ودوزان اللي فيه، وهنايا جيت نخمل دوزان اللي بقالي، que ce soit العدس، يعني هاد المشتريات، المقارن et tout، درتو في هاد ال côté، درتهم في هادوك les boîtes اللي عندي تاع هكذا، هادو les boîtes تاع التخزين وكلش. ديت يعني درت واش لازم، ولا يعني ما عنديش des boîtes واحد اخرين يعني بزاف، يعني واش كان متوفر عندي حطيته فيهم، ستفتهم فقط بهذه الطريقه. وهنا تاني ال côté الفوقاني درتو كيما نقول حنايا بيت الخزين ولا بيت العوله ولا كل واحد واش يقول له. درت فيه هنايا كامل واش شريت الفوقه هكذا، واش عندي راه محطوط لتحت، واش اللي عندي منه ال double حطيته كامل الفوق. وهنايا تاني جيت لهاد les tiroirs هادو تاع ال salle de bain، puisque يعني ما راناش مكملين يعني ال meuble تاع ال salle de bain et tout. قلت pourquoi يعني les produits تاعي راهم كل وحده في جهه، alors نجي ونستفو وننظمو. يعني كنت حاطه فيه حفايس هكذا تاع ماكياج، حفايس يعني الاخر. جيت هنا قلت نحط فيه les produits cosmétiques، يعني العفايس هكذا، les produits تاع nettoyage et tout تاع salle de bain ولا تواليت اعزكم الله. شوفوا ال meuble تاع salle de bain، حاولوا البنات مسحوها chaque fois. انا شوفوا des fois نحط فيه الصبيغه، des fois لقيتو شوية مطاشي. هنا راكم تشوفوا حطيت فيه les shampoings وحطيت فيها les produits كامل اللي عندي، soit تاع النيت كن يعني ندير nettoyage ولا soit يعني ال gel douche، shampoing، كلش. وهنايا تاني فرشت لهم هكذا des papiers برك لقيتهم، قلت le temps لي ندير لهم des toiles cirées ولا عفسه يعني اللي تبروتيجيهم، parce que صراحة يعني يتواسى بزاف هاد ال meuble. هنا البنات نكونوا لحقنا la fin تاع la vidéo. ان شاء الله تكونوا ديتو افكار وكامل. نتلاقاو ان شاء الله فيديو واحد اخر ان شاء الله. مع السلامه.